السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو نهار اليوم مختلف تماما عن الفيديوهات السابقة، لأنه راح نتكلم عن مسرح عبد القادر علولة، واعتزاز وفخر المخرج المصري لاعتزازه وفخره على خشبة مسرح عبد القادر علولة، والتفكير كذلك والتفكير السليم لوضع الألعاب، لوضع المسرح بجانب ألعاب البحر المتوسط. يعني تفكير مضبوط مية مية والنبي. راح نشوفوا الفيديو تصريح المخرج. ما تنسوش المصريين خاصة الاشتراك واللايك، لأن دائما نجيب لكم حاجة لبلادكم. ما تنسوش اللايك. هذه الفرقة العريقة لما تقف على هذا المسرح العريق اللي أنا بعتبره أيضا مماثل في القيمة ومسرح عريق. أنا جيت هنا قبل كده عرضت عليه في المهرجان العربي من سنتين ثلاثة كده. أنا بحب الخشبة دي وبشم أول ما بدخل بشم ريحة مسرح، يعني كأنك انت في مسرح، مش مسرح بقى معلب ولا مسرح التكنولوجيا مبوظاه ولا لا خالص. ده دي خشبة مسرح حقيقية، مسرح أصيل يعني. فحدث عظيم وفكرة، واللي فكروا ان يبقى في جنب الالعاب احداث ثقافية ايضا الناس بتفكر بشكل مظبوط. لا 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 يا شيخ، ايه الكلام ده جامد قوي، يعني ايه ده؟ يعني احرجتينا بالكلام دوت وايه ده. والله الالعاب المتوسطه، العاب البحر المتوسط جمعت درت لحمه عربيه ان شاء الله بين العرب، وكنا خاوه المغرب مصر، كنا خاوه. هذه اهم حاجه في هذه الالعاب المتوسطه. اكيد ما تنسوش الدعم والاشتراك. شكرا.